حالاتها تكعد الصبح وانت متخلص من حمل كان متعبك وتسوي لك ريوق باذنجان. الله، الطاقة الإيجابية ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. Full option على قطع المياحي. ها والله راحة نفسية، البيت هدوء، حالاته يا جماعة. ألف الحمد لله والشكر ربي. لا فوقها تشعل لك شمعة وقوط الحليب النيدو يمك، الماي الحار والخبز الحار والباذنجان، الروحية full. الريحان اللي ينضرب به المثل، اويلي عليك يابا. لا والافضل من هذا كله تقعد الحنينه تشوفك قاعد، تقول لك يمه ايش عندك قاعد لسه؟ تخاف عليك، يمه قعدت اصلي. ماكو هيش راحة والله. ومن بعدها تجي هنا تقعد وتسمع اصوات العصافير وجو الصبح الحلو.